كلنا بنحلم نبقى أغنياء، بس كام واحد فينا مستعد يدفع التمن؟ دي قصة حقيقية لراجل اسمه أحمد. حياته كانت عادية زي أي حد، كان موظف بسيط بيشتغل في شركة كبيرة وبيحاول يسد ديونه. في يوم من الأيام جات له صدمة عمره. المدير ناداه وقال له شكرا لوقتك، بس خدماتك ما بقتش مطلوبة. أحمد حس إن الأرض بتتهز من تحت رجليه، بقى عاطل عن العمل. قعد أسابيع في حالة يأس وإحباط، مستقبله كله بقى علامة استفهام. بس بعد فترة قرر إن الإحباط ده لازم يتحول لطاقة. قال لنفسه الطرد ده مش نهاية العالم، دي بداية جديدة. أحمد كان دايما بيحب الميكانيكا وكان بيصلح أي حاجة بايظة. قرر يستغل مهاراته ويفتح ورشة صغيرة لتصليح المعدات القديمة. البداية كانت صعبة جدا ومحدش كان بيثق فيه، بس مع كل مسمار ربطه كان بيكسب ثقة جديدة. بدل ما يدفع إيجار غالي عمل إعلانات بسيطة على الإنترنت. خلال سنة واحدة سمعته بقت مالية المنطقة، وبدأ يكبر الورشة وجاب مساعدين عشان يواكب الطلب المتزايد. بعد 2.5 سنين من الطرد أحمد بقى صاحب شركة كبيرة. شركته كانت بتتعامل مع أكبر المصانع والمؤسسات. الفلوس كانت بتدخل عليه زي المطر، وأحمد بقى مليونير بجد. الطرد اللي كان فاكره نهاية كان في الحقيقة أفضل بداية في حياته. تذكر دايما الفشل مش ضد النجاح، الفشل جزء من الطريق. لو القصة دي ألهمتك اعمل لايك للفيديو واشترك في القناة وقول لنا رأيك في التعليقات.